السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، وتكون احوالكم طيبه، وتكونوا لاباس نتوما والاهل ديالكم. تحيه لكم فين ما كنتوا. مرحبا بالجميع على قناه جاني شانيل، قناتي وقناتكم بطبيعه الحال. الوغ الموضوع ديال اليوم جيت نتكلم على مجموعه من المواضيع، يعني في هذه المرحله الاستثنائيه نتاع هذا الوباء. جيت نهضر على لو بول امبلوا، جيت نهضر على لاكاف، جيت نهضر على قوانين الشغل، كذلك جيت نتكلم على سو كي كونسير لا بريم داكتيفيتي، سو كي كونسيرن كذلك الناس اللي عندهم الفحص التقني او لو كونترول تكنيك نتاع لا فواتور، سو كي كونسيرن كذلك الغاز. المهم مجموعه من الاشياء. اذا كان يهمكم هاد المواضيع بطبيعه الحال الناس المقيمين في فرنسا تقدروا انكم تتابعوا معايا الموضوع او لا فيديو من الاول الى الاخر. الوغ نصاوب لا كاميرا، اوب، اي فوالا. الوغ غادي نبدا بلو بول امبلوا. كيف كتعرفوا انه لو بول امبلوا لاكتواليزاسيون كتكون من لو 28 في الشهر حتى لو 15 نتاع الشهر الداخل. باغ اكزومبل بدات لاكتواليزاسيون تاع بول امبلوا في لو 28 مارس وتكمل في لو 15 افريل. الناس اللي باقيين عاد ما اكتواليزاوش يقدروا انهم ياكتواليزيو جوسكو لو 15 افريل. كيف كتشوفوا في هذه المرحله الاستثنائيه اللي كنعيشوها، الناس اللي عندهم علاقه يعني بلو بول امبلوا او الناس اللي عندهم علاقه بلي غيسا بلا كاف، انهم دخلوهم المساعدات او المستحقات ديالهم في لو 4 افريل، وهذه كانت حاله استثنائيه بالنسبه للظروف اللي كنعيشوها. بغيت نقول كذلك الناس اللي عندهم علاقه بلو بول امبلوا، الناس اللي كتخدم سي دي دي، فوالا سي دي دي، كونطرا دوري ديتيرميني. هاد الناس اللي كتخدموا لو سي دي دي، واخا فاش كتجيو اكطواليزيو ما خاصكمش ديروا بلي انكم ما كتقلبوش على خدمه. حيت انا شفت ناس من لونطوراج ديالي يعني كيديروا هاد الخطا، انهم عندهم لو سي دي دي ولكن فاش كيجيو اكطواليزيو كيديروا بلي انهم يخدموا، وفي اخر روبريك بانهم يفاليديو على انهم واش انهم اونكور في لا ريشيرش دومبلوا كيديروا نو نو، هذا غلط. فاش كتكونوا سي دي دي، فاش تاكtualiزيو بطبيعه الحال اول سؤال كيكون واش راكم عاد خدامين؟ غادي ديروا نعم راحنا خدامين، وغادي كتبقاو وانتم نازلين وتقراو وتجاوبوا على حسب الحاله نتوما والوضعيه اللي راكم فيها. ولكن هذاك السؤال التالي كاع اللي كيسولكم واش راكم عاد على ريشيرش دومبلوا، ما ديروش نو، ديروا وي، حيت راكم في واحد لا سيتوياسيون سي دي دي. حيت هكذا باش تكونوا يعني لا فان، باش نهار اللي يكون عندكم لو شوماج يكون الدوسي ديالكم متكامل. وبطبيعه الحال في لاكtualisation بالناس نتاع لي سي دي دي غادي تديروا عدد السوايع، وكذلك غادي ديروا لو سالير اللي كيدخلكم نات. هذه غير واحد النقطه بغيت نشير لها. الناس اللي عندهم les allocations solidarité spécifiques، والناس كذلك اللي عندهم les allocations chômage RRE، ولا الناس اللي عندهم formation emploi، ولا الناس كذلك اللي عندهم la rémunération formation. هاد الناس كاملين عندهم علاقه بالامبلوا. الوغ الحكومه قالت على انه هاد الناس غادي تمدد لهم هاد المساعدات او تمدد لهم هاد المستحقات. لكن المهم تابعوا معايا هنا، لكن هنا كاين واحد القوس نفتحو. قالوا الناس اللي عندهم فان دغوا نتاع لي زالوكاسيون سوليداريتي سبيسيفيك في لو موا دو فبراير فيفريي، هاد الناس ما غاديش يقدروا يكون عندهم تمديد صلاحيه لهاد المساعدات. هاد النقطه راها واضحه بالنسبه لو بول امبلوا. دابا غادي ننتقل لاكاف. بالنسبه راكم تعرفوا سوا بول امبلوا سوا لاكاف اننا ما نقدروش اننا نتصلوا بهم، بلوتو باردون، ما نقدروش اننا نمشيو نديبلاساو، لكن كاين اننا نقدروا نتصلوا جوست باغ انترنت. يعني سواء اننا ندخلوا لا روبريك caf.fr، وكذلك بالنسبه لبول امبلوا اننا سواء نتصلوا بهم عن طريق الهاتف 39 49 39 49، او اننا نتصلوا بالكونسيي ديالنا باغ ايميل. بالنسبه لاكاف، بالنسبه للغيسا تزادت واحد شي شويه، كانت 559 اورو 559 اورو، دابا رجعت لغيسا 560، باش ما نغلطش 564 اورو فيرغول 78 للفرد الواحد. وبطبيعه الحال الا كان عنده زوجه غادي يكون اكثر، الا كان عنده اولاد غادي يكون
اكثر. قلت حاليا لا غسا راها 564 اورو فاصلة 78 للفرد الواحد. بالنسبه للناس كذلك اللي كتعطيهم لاكاف مساعدات على لا لوكاسيون نتاع اونفون اونديكابي ولا لا لوكاسيون نتاع ادولت اونديكابي بما يسمى لو AAH ولا لو AEH، كذلك انهم هاد الناس في هاد الوضعيه اللي رحنا فيها، وكنقول هاد الشيء وعاود نقول هاد الشيء اللي كنقولو كامل قالت الحكومه، وهما حالات استثنائيه في هاد الظرفيه اللي كنعيشوها. الوغ هاد الناس نتاع اونفون اونديكابي ولا ادولت اونديكابي بطبيعه الحال في هاد الوضعيه ما غاديش يقدروا يعاودوا يجددوا لي دوسييتو. في هاد الوضعيه اللي كتقولنا الحكومه اننا نريسبكتيو لو كونفينمون ونجلسوا في ديورنا، انهم حتى هما سوف تمدد لهم هاد المستحقات لمده 6 اشهر. حاجه اخرى بغيت نقولها، بغيت نقول لكم بما انه الكثيرون والكثيرون يعني هنايا ماشي كاع الناس عندها انترنت في الدار، وماشي كاع الناس تقدر تستعمل انترنت بطبيعه الحال، انه الدوله حتى الناس اللي ما قدرتش يعني تاكtualiser، ولكن جوست في هاد لا بيريود نتاع الحالات الاستثنائيه اللي رحنا نعيشوها يعني من هاد الوباء، الله يحفظنا ويحفظكم يا رب، انه الدوله دارت واحد لو سيت، ايزون كريي واحد لو سيت. المهم غادي نقولوا لكم وتقدروا تدخلوا ليه. هاد لو سيت كيعاونكم في لي ديمارش، الا كنتو بغيتو ديروا دي ديمارش اون ليني تقدروا انكم تشوفوا هاد لو سيت، سواء الناس اللي في بول امبلو كذلك حتى الناس اللي نتاع لاكاف. هاد لو سيت سميتو سوليداريتي نيميريك، غادي تدخلوا لجوجل غادي تكتبوا سوليداريتي نيميريك وغادي تتصلوا بهذا الرقم وغادي تشوفوا المساعدات اللي نتوما محتاجينهم ديروهم باغ ليني وما راكوش عارفين كيفاش ديروا ليهم، وما غادي يساعدوكم. هذا الرقم هو لو 01 70 77 23 72 01 70 77 23 72. كتبوا سوليداريتي نيميريك في جوجل وغادي تخرجوا في هاد لاباج هادي. الوغ هنايا كملت بالنسبه لهاد المساله تاع بول امبلوا، كملت المساله نتاع لاكاف. دابا غادي ندوز سو كي كونسير لا بريم داكتيفيتي. بغيت نقول لكم انه لا بريم داكتيفيتي ولا لا لوكاسيون لوجمون ولا الوكاسيون اونديكابي ارتفعت بواحد 0.3%. الوغ لا بريم داكتيفيتي خصكم تعرفوا لا بريم داكتيفيتي انها كتنعطى، ولكن كتنعطى على حسب كل عائله وعلى حسب الوضعيه ديالها. باغ اكزومبل غادي نقول لكم لا بريم داكتيفيتي باغ اكزومبل هي تقييمات على انها تكون 553 اورو ياكو، ولكن باغ اكزومبل غادي نعطيكم مثال. انا غادي ندخل لو سيت نتاع لاكاف وغادي ندير لا دوموند ولا ندير لا سيميلاسيون، نمشي لكاف.fr وندير لا سيميلاسيون نتاع لا بريم داكتيفيتي. لا بريم داكتيفيتي غادي هما يشوفوا على حسب انايا بشحال كندخل في الشهر، ويشوفوا على حسب واش الزوج يخدم ولا ما يخدمش، يشوفوا على حسب كذلك واش كاين اولاد، ولاكاف كذلك كتشوف على حسب هذاك لي زاد اللي كيعطيوهم لكم ديال لو لوجمون وكذلك لي زاد ديال الاولاد. يعني لاكاف لو دوسيي نتاع لا بريم داكتيفيتي راها تاخذ بعين الاعتبار جميع هاد العوامل، وبالتالي كتقول لكم ها بشحال تقدر تجيكم تاع لا بريم داكتيفيتي. الحاجه اللي بغيت نقولها لكم انكم ما ترددوش انكم دومانديو لا بريم داكتيفيتي، حيت بالنسبه لهاد الوضعيه اللي حنا نعيشوها باغ اكزومبل بور لو موا دافريل راه اخر نهار خاصكم يعني ديروا باش انكم ديروا هاد لا دوموند لو 30 افريل، باش الا كان عندكم شي مستحق او كان عندكم يعني حق في هاد لا بريم داكتيفيتي باش يعطيوها لكم على مده 3 اشهر، وبالتالي غادي عاوداكين من بعد 3 اشهر انكم تقدروا عاوداكين ديروا اون نوفيل دوموند لو 30 افريل بالنسبه اخر نهار بالنسبه يعني باش تسجلوا في لو موا دافريل نتاع لو بريم داكتيفيتي. الوغ هنا كملنا بلاكاف، كملنا ببول امبلوا، كملنا بلا بريم داكتيفيتي. الوغ دابا غادي ندوز نهضر على الناس اللي بلا وراق، حيت كيف شفتوا او انكم الكثير منكم يقدروا يكونوا شافوا في لي ريزو سوسيو انه خرجت واحد لا بيتيسيون او بما يسمى واحد العريضه ان الناس تقدر تعمرها باش تقول باللي الحكومة الفرنسية أننا متفقين مع هذوك البرلمانيين اللي بعض من البرلمانيين قالوا على أنه من الأحسن أنه في هذه الوضعية اللي رحنا نعيشوها نتاع الوباء أنه يتم
تسويه المهاجرين بهذه الوضعيه، يعني تسويه الاوراق نتاعهم، ولكن لفتره دايرين مؤقته. حيت انا فاش دخلت اليوتيوب شفت بعض الناس اللي عندهم قنوات يوتيوب وكاتبين بالخط العريض، يعني دايرين ان غران تيتر وكاتبين سوف يعني غادي تكون تسوية المهاجرين للناس بدون اوراق. ولكن كيكتبوا هذوك العناوين يعني باش الناس اللي ما عندهمش الاوراق غادي يدخلوا يعني يشوفوا ويسمعوا، ولكن ماشي هكذا. هما قالوا تسوية مؤقتة في ظل هذا الوباء. حيت هادوك الناس اللي كيباتوا في الزنقه، او هادوك الناس اللي باغ اكزومبل، نعطيكم مثال باش نقربكم اكثر وباش تفهموا. دابا حنايا يعني الناس اللي عايشه في فرنسا وعندها اوراق نتاعها، يعني الناس اللي عايشه المهم عندها اوراقها، ما نقولوا مريقلين. الوغ طبيعه الحال فاش كنخرجوا نصرفوا او اننا نخرجوا لاي غيزون، تمشي لا فارماسي ولا تمشي للطبيب، راه عندك الورقه، عندك لاتيستاسيون تاع لو ديبلاسمون ديالك، وعندك لا بياس ديدونتيتي ديالك. ولكن هادوك الناس مساكين راه ما باغ اكزومبل غادي يديبلاسا، غادي يريضوا يعني ان بوليسيي ولا المهم غادي يقول له اعطيني بياس ديدونتيتي، ولا اعطيني البابي نتاع لو ديبلاسمون ديالك، ولا فين كتسكن، ولا فهمتوا. يعني هذوك الناس راهم في واحد المرحله حرجه. وهذوك الناس دابا كانوا من قبل كيكون عندهم مساعدات كيديبلاساو الجمعيات، ولكن دابا مع هذا لو كونفينمون ولا الديبلاسمون صعيب. يعني هذوك الناس راه كيقدروا ما يتلاقاوش حتى ما ياكلوا. الوغ هاد البرلمانيين قالوا في هاد الوضعيه خص هادوك الناس هادو اللي ما عندهمش الاوراق حتى هما يستافدوا من يستافدوا يعني من هذا الشيء، يستافدوا يعني حتى هما من الصحه، ويستافدوا يعني من الحوايج اللي كيستافد منهم اي مواطن مقيم هنايا في فرنسا. وبطبيعه الحال انه داروا واحد غادي نخليها لكم في صندوق الوصف من بعد فاش تكملوا الفيديو تدخلوا لصندوق الوصف، واحد لا بيتيسيون او سما العريضه موقع افاز. الوغ الناس المهم كيعمروا، انايا عمرتها، انا اون فوا شفتها دابا راني يمكن في 4 ايام ولا شفتها عمرتها. ساهله، كتعمروا الاسم العائلي والشخصي، وكتعمروا الايميل ديالكم، وبطبيعه الحال كيوصلكم واحد الايميل في لابواط تاع لاتر بلي انكم تكونفيرميو وتفاليديو صايي. حيت هذه وشنو هي هاد العريضه؟ هاد العريضه غير باش الحكومه الفرنسيه فاش كتشوفها كتقول فوالا راه كاين مجموعه من الناس مقيمين في فرنسا لانهم داعمين لهذاك الراي اللي جاو به البرلمانيين فقط. حاجه اخرى بغيت نقولها بالنسبه للناس اللي بدون اوراق، بالنسبه للناس اللي بدون اوراق اللي عاد يلاه جداد في فرنسا ومازال ما كملوش 3 شهور، نبغي نقول لهم انكم تقدروا تحطوا لو دوسي نتاعكم في لا سيكوريتي سوسيال اللي كتكون قريبه للمكان اللي راكم فيه، باش هكا تكون عندكم البطاقه نتاع لاد ميديكال ديتا واخا ما كملتوش 3 شهور، حيت هذا في هذه الوضعيه اللي راحنا نعيشوها انه ممكن لكم. الوغ دابا غادي ندوزو بالنسبه لقوانين الشغل. بالنسبه لقوانين الشغل كيف كتعرفوا كاينين الناس اللي حاليا كيخدموا غير من الدار ديالهم، وكاينين الناس اللي ما قادرينش يخدموا من ديورهم، اللي الناس لابد انهم يدبلاصاو للعمل ديالهم. الحكومه الفرنسيه اكدت على انه صاحب العمل لابد ما يوفر الشروط المناسبه للعامل اللي كيعمل. هاد الشروط المناسبه شنو هي؟ انه لابد ما يكون انجال ايدروليك، لابد ما يكون ان ماسك، ولابد كذلك ما يكون المسافه محدده ما بين كل عامل وعامل. هذا الشيء باش يخدم في ظروف يعني يكون ظروف صحيه، وهذا الشيء واجب على صاحب الشركه او المهم العامل انه يوفره للعمال. كذلك انه الحكومه الفرنسيه انها قالت لاصحاب الشركات انه خصكم تعطيو للناس اللي راها عاد كتخدم الان، خصكم تعطيو لهم اون بريم. هاد البريم المهم يعني جزاء على انهم مازال كيمشيو يخدموا، وعطات لهم يعني مده حتى لشهر جويي. يعني في هذه المده وصاحب الشركه هو اللي قرر واش يعطي لهم ولا ما يعطي لهمش، ولكن الحكومه قالت لهم الا عطيتوا لهم هاد لي بريم داكتيفيتي يقدر انه يكون عندهم يعني شي اعفاءات من الضرائب. الوغ كذلك بغيت نهضر على الناس اللي عندهم لو شوماج بارسيال. الناس اللي عندهم شوماج بارسيال راه صاحب العمل هو اللي يقوم لكم بلي دوسيي، راه ماشي نتوما ما ديروا حتى شي حاجه اوبري دو بول امبلوا، نو. لو شوماج بارسيال صاحب العمل هو اللي يقوم لكم بالدوسيي. هذاك لو دوسيي نتاعكم هو اللي كيصيفطو، هو اللي كيقوم جميع الاشياء بالنسبه كيرسل لونيتي ديبارتمونطال، هو اللي كيقوم بهاد جميع الاشياء. الا كنتو كتخلصوا
عندكم ان سالير دو سميك بطبيعه الحال غادي يوصلكم لو سالير نت دو سميك، لكن اذا كنتو كتخلصوا اكثر من لو سميك بطبيعه الحال غادي يوصلكم غير 84%. الوغ بالنسبه لصاحب العمل اللي كيعطي هاد لو سالير كامل يعني للعامل وهو عنده ان شوماج بارسيال، بطبيعه الحال كاين اجونس دو سيرفيس دو بايمون هي اللي كترد هذيك لا سوم اللي كتردها لصاحب الشركه اللي خلص بها العامل. وفي هذه المرحله كذلك قالت الحكومه على انهم في حاله مستعجله انهم يعني بطبيعه الحال بين كثير من الناس ما كتخدمش في بعض المجالات، مثلا اوتيس دو كاس بلوتو. اوتيس دو كاس الناس اللي كنشوفوهم كيخدموا سوا في ليدل الدي كارفور، المهم كاع الاماكن اللي فيها برودوي اليمونتير اللي باش نمشيو نشريو الاكل، محتاجين يعني الناس تخدم في هذه الاماكن. كذلك محتاجين الناس اللي تخدم ليفغور، محتاجين الناس اللي كتخدم في الفلاحه. الوغ بالنسبه للناس اللي تخدم في الفلاحه كذلك غادي نخلي لكم لو سيت للناس اللي باغيه تدخل. دابا غادي ندوزو بالنسبه لو كونترول تكنيك. بالنسبه للناس اللي عندهم السياره خص يديروا لها ان كونترول تكنيك، راهم عطاو كذلك تمددوا المده ل 3 اشهر هكذا باش الناس ما تبقاش داخله خارجه ويقولوا فوالا عندي لو كونترول تكنيك وخاصني نمشي نديرو. تم تمديد المده الى 3 اشهر. كذلك الناس اللي عندهم فيزا وجاو لفرنسا وبقاو حاصلين هنايا غادي تشوفوا الايميل ديال اقرب عماله او المحافظه او بريفكتور اللي نتوما في هذيك المدينه راكو فيها لحد الان وترسلوا لهم ان ايميل هكذا باش يكون داك الشيء موثق. الوغ بالنسبه للناس كذلك اللي باغيه دير لا ريزيرفاسيون يعني باش يسافروا، راه قال الوزير يعني المهم الحكومه الفرنسيه قالوا على انهم من الاحسن ما ديروا حتى شي حاجه. وراه قويله مع 13 اليوم رحنا لحد قويله مع 13 راني شفت في الاخبار على انه قالوا على انه سوف غادي يبقاو ربما لي فرونتيير يعني غادي ما نقدروا لا نسافروا حتى شي حاجه حتى لو موا دو سبتمبر. المهم هذه المعلومه قالوها في الاخبار، ولكن ربما غدا الاثنين ان شاء الله في العشيه في المساء غادي يخطب رئيس الدوله ايمانويل ماكرون. وهكذا الا كنتو بغيتو تسمعوا باش تعرفوا بطبيعه الحال يهمكم الامر كجميع الفرنسيين باش نعرفوا شنو كاين. الوغ من الاحسن ما يكونش ريزيرفاسيون دوتيل. بالنسبه اخيرا بالنسبه للفواتير، قلنا الكراء، قلنا الغاز، الضوء، اي حاجه من الفواتير راه اللي تي با سسبوندي ولا انولي، باسكو راني شفت كذلك بعض الناس اللي كيقولوا راهم حيدوهم، ما حيدوهمش ولكن ايزون برولونجي ولا غوبورتي يعني غير تاجلوا. بمعنى تاجلوا انكم تقدروا تخلصوا. بالنسبه نهضر على الناس اللي عندها تعسر، اما الناس اللي تقدر تخلص الكرا ديالها والضو تخلص الكرا ديالها والضو ولكن وتخلص يعني الغازيتو. مي الناس اللي عندها تعسر في الدفع يعني عندها بحال نقولوا ان بروبليم بالنسبه للمال يعني في هذه المرحله هذه معليش يقدروا يخلصوا غير اللي يقدروا عليه او انهم ياجلوا وما عليهم حتى شي مشكل، حيت الدوله حاليا تاخذ كل شيء بعين الاعتبار، حيت رحنا في واحد المرحله اللي هي فريمون صعيبه. نطلبوا الله يرفع علينا هذا البلاء يا ربي يامين يا ربي يامين. الوغ بغيت نقول لكم سيتي برولونجي. بالنسبه لو غاز انه يعني لو غاز انهم تم يعني بحال نقولوا قللوا من السعر ديالو ب 4.4 في المئة. وكان هذا اخر كان هذا ما قبل الاخر. بالنسبه اللي عند الناس اللي عندها لا سي ام يو كومبليمونتير سونتي، الناس اللي عندها لا سي ام يو كذلك الناس اللي كاملين لكم لو دوسيي باغ اكزومبل من هاد مارس ولا افريل ولا شهر ماي ولا جوان ولا حتى جويي، يعني في هاد لا بيريود كملت لكم لا سي ام يو ما يحتاجوش انكم تاجلوها حيت تم تمديدها كذلك 3 موا، حيت قلت لكم كلشي يؤخذ بعين الاعتبار. ونتمنى هذا الشيء حيت الا شفتوني شي شويه كنزرب في لا فيديو غير باش ما يجيكمش لا فيديو طويل وباش انه نعطي مجموعه من المعلومات اللي تم تداولها في هذه المرحله الاستثنائيه بطبيعه الحال على مدار الاسبوع. ان شاء الله غدا الاثنين غادي يكون خطاب رئيس ايمانويل ماكرون، وان شاء الله نشوفوا عاودكين الجديد فيما يخص هذه المرحله هذه. نقول لكم نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في شي حاجه، وان شاء الله نشوفكم في فيديو جديده ان شاء الله. ونقول لكم خليت لكم راحه البال وفي امان الله. الله يحفظ الجميع يا ربي، وبسلام عليكم. فيديو قادم ان شاء الله.